السلام عليكم، عاملين ايه يا حلوين؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد من قناة اكسسوارز وذ شيماء. النهارده هنعمل بقى خواتم الورد الاموره دي. صراحه حلوين جدا وحبيتهم قوي، وهعملهم كلهم بالخرز الصغنون الامور ده. يعني هعمل الاطار بالخرز اللي هو الصغير ده، ابيض صغير، ولكن الورده نفسها هتبقى بالخرز اللي هو الكبير شويه. تمام. بس ايه بقى، في واحده بس عملتها بالاسود ده. هي ماما قالت لي اعملي واحده سودا هتبقى حلوه بصراحه. ففعلا لما عملتها طلعت جميله. انا ما كنتش هعملها بالاسود عشان بس انا كنت عايزه اعمل ده صغير فتبقى شكل الورده احلى يعني. بس قلت فرصه برضو ان هي طلعت بالاسود وطلعت حلوه، عشان اللي ما عندوش بس غير الخرز الكبير ده يقدر يعملها ويعرف شكلها هتبقى جميله ازاي وحلوه اهي زي دي. واللي عنده خرز صغير وعنده الكبير يقدر برضو يعملها. فدي فرصة عشان انتوا لو عندكم الخرز الصغير اللي زي ده ينفع تشتغلوا بيه عادي، لان ايه يعني هينفع في الاطار دوت، لان هو اصلا مش بيدخل فيه الخيط اكتر من مرة، فما ينفعش تعملوا بيه اشكال، هيبقى صعب قوي عليكم. فاستخدموه بقى في الحاجات اللي زي دي، يعني خدوا الفكرة من الفيديو ده كده، ولما تكونوا هتعملوا اطار بقى هتعملوه اي شكل زي ده استخدموا الخرز الصغير هيبقى حلو جدا معايا. هنستخدم ايه كمان؟ هنستخدم الخيط المطاط ده، خيط الخرز ده الاستيك ده، اللي هو مقاس 6، مقاس رفيع، و7 برضو ينفع، و4 و5 على ما اعتقد، لان هم برضو رفيعين بس انا مش بلاقيهم عندي يعني. استخدم منه واحد طول 35 سنتي. هنغير بس الخلفيه الاول عشان احط لكم خلفيه سودا، عشان في ناس يعني بتتلخبط لما بتكون الخلفيه بيضه والاستيك اصلا ابيض. هحط لكم خلفيه سودا ونبدا يلا. معلش بقى، هي خلفيه على قدها شويه بس لحد ما بقى اجيب حاجه سودا يعني كبيره. طيب هجيب الاول بس الخرز قدامي، ادي الخيط اهو بتاع الاساور. تمام. نجيب خرزه واحده بس من الصفرة عشان هحتاج غير خرزه واحده، وهجيب بقى خرز موف اهو عشان ده اللي هعمل بيه الورده. مش مهم يعني، انا هحطه كله وفي الاخر نبقى نشيله بقى. فطيب يلا بقى نبدا. بصوا، اول حاجه هجيب من الخرز الابيض اللي هو الصغير ده 4 خرزات. تمام. هدخل الاول 3، هخلي واحده بس كده هنا. يا رب يكون بس فوق واضح ليكم على الاسود اهو، بحاول بس اوضح يعني شويه. تمام. ادي 3 خرزات اهم، شايفين 3 اهم دخلوا. بعدين هروح بقى جايبه واحده كمان بيضه من نفس الخرز اللي هو الصغير ده. حلو كده. طيب هنزل دول عادي هسيبهم، والبيضه بقى هخليها كده. بصوا شايفين كده، احنا عندنا ادي البيضه اهي اللي احنا دخلناها في طرف قصير اهو. فهنيجي بقى هنجيب الطرف الطويل التاني ده اللي هو، بصوا يعني، بصوا ادي الخرز كده اهو. شايفين الشكل اصلا عامل ازاي دلوقتي. بصوا احنا عندنا خرزه صغيره اهي، وعندنا ال3 خرزات اهو. طيب في طرف قصير اهو عند الخرزه الصغيره اهو، وفي الطرف الطويل التاني. همسك بقى الخرزه الصغيره بالطرف القصير بتاعها ده، همسكها كده، هخلي الطرف القصير في مكانه، مش هوديه في حته، بصوا في مكانه اهو. هجيب بقى الطرف التاني، شايفين اهو، بصوا، وهدخله بقى ايه فيها كده من العكس. حلو. بس انا طبعا لازم امسكها، لان لو قعدت كده ودخلتها وهي كده وسبتها يعني هنقعد السنه الجايه ومش هتدخل يعني. فلازم بس اشد، لان الخرز ده صغير شويه فهيتعبني، رغم ان الخيط الاستيك ده رفيع، بس برضو ايه، هو الخرز عشان صغير فايه برضو متعب شويه، بس بيدخل يعني مش هيقول لا. او بصوا دخل يعني، تعبنا شويه بس ايه، دخلت اهي. شايفين كده الشكل بقى عندنا اهو، خطين قصيرين اهو. بصوا اهو، استنوا كده نشوف. ادي واحد اهو، وادي واحد اهو، وادي الخرزه اهي اللي احنا دخلنا فيها الخيوط. همسك بقى الطرفين وهروح ايه هساويهم بالشكل ده. طبعا زي ما احنا ايه عارفين لازم بنساوي عشان يفضلوا متساويين معانا لحد الاخر. وبعد ما سويتهم هروح ايه شاده الخرزه دي لحد تحت عشان تروح عند اخواتها اللي تحت دول. ادي الشكل اهو اللي ظهر قدامنا. بقى عندنا 4 خرزات بالشكل ده. طيب دلوقتي بقى هنجيب خرزه بيضه هنا وخرزه بيضه هنا. حلو كده. طيب ادي واحده اهي. تمام. وادي واحده كمان في الناحيه التانية. فبصوا كده الشكل اهو قدامنا. خلاص ما بينزلش بسرعه عشان هو صغير. بصوا الشكل اهو كده قدامنا عامل ازاي. طيب دلوقتي هروح بقى جايبه واحده كمان اهي، واحده بس، وهروح ايه مدخلاها عادي في اي طرف سواء اليمين او الشمال. هسيب بقى طرف قصير عندي برضو زي ما عملنا في البدايه، وهجيب التاني هدخله ايه في كده من العكس. تمام. بصوا يعني هيبقى ايه في الاتجاه ده كده، هيدخل في الخرزه من الناحيه دي. فطبعا انا بمسكه اهو، وهجيب بقى الخيط
فادي دخل اهو. بنبتدي بقى ايه نشد عادي خالص اهو المرة دي. فبصوا اللي بيحصل، ادي بقى عندنا الشكل ده كمان. او احنا كده بنعمل الاطار بتاع الخاتم اللي هو بيبقى هنا، اللي هي الايد بتاعة الخاتم دي، شايفينها الحتة دي. فاحنا بصوا يعني انا هعملهم دول حوالي خمس صفوف على قد ايد انا، يعني عشان عملت الاول واحد فطلع وسع شوية. فانتوا طبعا بتقيسوا على ايديكوا بقى وبتشوفوا المقاس المناسب ليكوا. بتبتدوا بقى ايه تشتغلوا يعني، توقفوا بقى اول ما تلاقوا الجزء النص الاولاني بقى حلو خلاص نوقف ونبتدي ايه نحط الجزء التاني. كده انا بحط خرزة هنا، وهحط كمان واحدة في الناحية التانية، وهروح بقى جايبة واحدة هدخلها في اي طرف، وايه اروح جايبة الطرف التاني وهقفل بيه، هدخله يعني ايه بالعكس. فاحنا ايه بنقفل بقى. ابتدي بقى اشد. فكده اهو بصوا عملنا قولوا كده 1 2 3 تلات صفوف. يبقى قدامنا كده 2 كمان. ادي 1. بصوا انا بعد يعني التلاتة، شايفين دول تلاتة كده مع بعض. فانا ايه بعدهم يعني. بصوا التلاتة دول كده يعتبروا صف، والتلاتة دول صف، والتلاتة دول صف، فاهميني؟ فانا بعد يعني ايه بالطريقة دي. معرفش، وانا محدش قالها يعني، بس انا عملتها ايه بالخرزانة، انا عملتها كده يعني انا بحسبها كده. طيب بصوا بقى احنا كده عندنا دول كام؟ دول 4 صفوف. ادي 1 2 3 4. طيب في الخامس بقى هجيب هنا واحدة بيضة وواحدة بيضة، بس مش هجيب واحدة بيضة تالتة. هي بقى لان احنا كده هنبتدي ندخل الوردة، فنركز عشان نشوف اصلا هنحط الوردة ازاي وهنعمل ايه. فادي خرزة بيضة هنا اهي، وادي خرزة كمان في الناحية التانية اهي. وهروح بقى دلوقتي جايبة واحدة موف، عشان انا هعمل الوردة دي موف. هدخلها في اي طرف عادي سواء اليمين او الشمال اهو. يبقى هنقفل المرة دي ايه بالخرزة الملونة، الخرزة بتاعة الوردة. تمام اهو. بصوا سايبة اهو طرف، بصوا انا حطيتها اهي وسايبة ادي الخرزة اهي، وسايبة طرف قصير. يبقى الطرف التاني هيجي وهيدخل فيها ايه من العكس اهو. حلو كده يعني، هي سهلة قوي مش تاخد يعني اظن ايه. الدنيا لطيفة. انتوا بقى بيعملوها كلها بالخرز الكبير عشان الخرز الصغير ده مقرف صراحة. بس انا حبيت شكلها بيه اكتر يعني. طيب انا كده خلاص دخلت الخرز الموف. طيب هنعمل ايه بقى؟ نركز بقى في الخطوة عشان دي الوردة اهو لازم نركز. طيب خلاص انا قفلت دي. هجيب بقى هنا 2 باللون الموف، وهنا 2 باللون الموف. ادي 2 اهو، وادي 2 كمان اهم. انا بحاول انقي الخرز العالي شوية، بحبه صراحة في الوردة. ادي واحدة، وادي التانية اهي. واروح بقى جايبة في الطرف التاني ده برضو 2. دي واحدة، دي التانية، زي الفل. طيب هنعمل ايه بقى دلوقتي خطوة مهمة جدا. هنجيب الخرزة الصفراء الأمورة اهي، هنروح مدخلينها في الخطين دول مع بعض. ازاي؟ همسكهم كده، هلزقهم في بعض كده اهو، شايفين اهو. همسكهم الاتنين مع بعض واروح جايبة الخرزة الصفراء ومدخلاهم فيها اهي. شايفين؟ بصوا هي دخلت فين اهو. شايفين الخرزة داخلة ازاي؟ داخلة في الخيطين مع بعض اهو، شايفين اهو. هزقها بقى تحت عند اخواتها. طيب بعد ما زقيتها تحت بقى احنا هنعمل حركة حلوة جدا دلوقتي. هنعمل ايه؟ بصوا بقى ركزوا. ادي الصفرة اهي، هقلبها كده، هجيبها كده. بصوا همسكها هروح ايه مدخلاها هنا كده، شايفين؟ بصوا هي كانت كده اهي، هروح انا ايه قلبها هنا كده. يعني بصوا كده الشكل، انا بحاول بس هي بتقع يعني. بصوا هي لازم هتبقى كده. طيب بعد ما جبتها كده فانا عندي طرفين خيط اهو، شايفين؟ هي كده اهي، عندي طرفين خيط اهو. بصوا عملتها كده في نصهم وسبت اهي، هي كده اهي. فانا رحت جايباها كده اهي اهي. او نعملها بقى فوق كده، انا وريتكم على الخلفيه السوداء، فنعملها بقى ايه بايدينا كده اهي. بصوا اهي اهي، شايفين كده الشكل؟ عشان كده بس تعرفوا تشوفوها اهو. طيب هاجي بقى هجيب الطرف ده هدخله في الخرزتين دول في الاتجاه ده لقدام كده، من ورا اهو لقدام. حلو. عشان بس ايه بنعمل الوردة دي بطريقة مختلفة شوية غير اللي بنعملها كل مرة، وغير يعني الوردة اللي احنا عملناها كتير. انتوا عارفين ان احنا ايه، اللي متابعني يعني عارف ان احنا عملنا الوردة كتير جدا. فانا بدخلها بصوا في الخراستين عشان احنا همسكهم بس كده قدام بعض، عشان ادخلها في الاتنين مع بعض كده على طول ما تزهقناش. بصوا اهي دخلت اهي، شايفين؟ بصوا بقى لما نشد ايه اللي هيحصل. بصوا اللي هيحصل.
بصوا بصوا شايفين الله. بصوا هي كده ايه الحته الجزئيه الاولانيه اتعملت. فهنيجي بقى هنجيب الخيط ده اللي هو التاني، هدخله برضو ايه في الخراستين دول كده برضو في الاتجاه اللي قدام ده. هنمسكها كده اهو، وهروح ايه، ده الخيط التاني اللي احنا ما دخلناهوش اصلا. احنا عندنا خيطين، هندخل واحد في خراستين والتاني برضو ايه في الخراستين. تمام اهو. بصوا بقى اللي هيحصل. بصوا سلام على الجمال. بصوا حاسين ان هي باظت شويه؟ لا ما تقلقوش، هي هتظبط، متقلقوش خالص. بصوا اهي كده احنا يعتبر خلاص، يعني احنا خلصنا ايه 3/4 الوردة اهي. شايفين؟ بصوا. طيب هنيجي دلوقتي بقى هجيب خرزة كمان موف اهي اهو، اهي موف هدخلها في اي طرف اهو. تمام كده. هسيب الطرف القصير عندنا اهو، هنا اهو عندنا، وهروح ايه جايبه الطرف التاني هدخله برضو ايه في كده ايه فيها برضو هنا ايه من العكس كده عادي خالص، زي ما احنا ما كنا ايه بندخل الخرزه وبنقفل بيها عادي، ما فيهاش اي حاجه. احنا بس كانت التكه في اننا نعرف اصلا نعمل الورده دي ازاي. هبتدي بقى اشد اهو. بصوا جميل. تعالوا نعيد تاني. بصوا اللي هيحصل. شايفين؟ الله ورده جميله خالص. يا سلام على القمر. بصوا الله حلوه جدا. طيب دلوقتي بقى هنعمل ايه، هنجيب بقى خرزتين من اللون الابيض اهو، ادي واحده هنا وواحده هنا، وادي واحده كمان في الناحيه التانية، واروح بقى ايه جايبه واحده وهدخلها في اي طرف عادي خالص، وايه ونروح جايبين بقى ايه الطرف التاني ندخله فيها من العكس. احنا كده بقى ايه بنعمل بقيه الايد بتاعه الخاتم. يعني احنا خلاص خلصنا الجزء الاولاني وخلصنا كمان الوردة، فاحنا خلاص بقى عايزين نعمل ايه الجزء التاني عشان نقفلها بقى خلاص. الله. بصوا القمر. بصوا والله عسولة خالص، انا حبيتها قوي يعني يمكن دي اكتر خاتم وردة عملته، حبيته بصراحة. طيب هنبتدي بقى احنا يعني نمشي كده فيها كلها بنفس الطريقة بقى، مش هنغير حاجة يعني. طيب خلاص اهو. بصوا احنا كده ايه خلصنا الوردة اهي، يعني شايفين خلاص يعني بقت زي الفل وامورة خالص اهي. وانا المقاس ده بالنسبة لي حلو، يعني لما اربط هتكون لطيفة. طيب هنقفل بقى ازاي، هجيب طرف واحد بس من الطرفين هدخله في الخرزة اللي هي لوحدها فوق دي في النص. شايفينها دي اهي اللي هنا دي؟ حلو. همسكها كده، همسك الخيط اهو، هدخل بس طرف واحد. يا رب يدخل على طول، يا رب يا رب. عادي يعني لو ما دخلش على طول بنشده كده زي الحلو اهو، نمسكه كده المسكه الحلوه بتاعتنا دي وهتروح دخل اهو. دخل اهو. شايفين؟ عادي خالص اهو زي الفل، مفيش حاجه توقفنا يا جماعه. ما بحبش اللي يجي يقف يقول خلاص من اول مره مش عارف اعمل. لا عادي، جربوا مره واتنين وعشرة، ايه المشكله يعني؟ لازم تجربوا كتير وتغلطوا وتعملوا عشان تتعلموا يعني. طيب هنربط بقى الربطه الحلوه الاموره اللي انا عرفتها لكم، واي حد بيعملها بصراحه بيقول لي جامده جدا وبيشكرني عليها. فهجيب الطرف اللي على اليمين فوق الطرف اللي على الشمال اهو، وهنعمل عقده عاديه خالص اهو. بصوا اهي عقده عاديه خالص اهي. شد جامد شويه بس عشان تقفش كده وتمسك حلو على بعضها. بعدين بقى هروح جايبه الطرف اللي على الشمال فوق الطرف اللي على اليمين اهو، وهنروح ايه عاملين عقده كمان. حلو برضو نشد كويس جدا اهو. طيب هنيجي بقى في المرة دي همسك الخيطين كده مع بعض، هضمهم على بعض كده واروح حاطه صباعي كده اهو، وهلفهم كده على صباعي، هروح ايه عاملة عقدة كمان اهي. تمام. وايه هزق العقدة كده اللي تحت عشان يعني توصل لباقي الخرز. بصوا بحاول بس ازقها ايه عشان تبقى توصل قصدي للعقدة التانية، ما يبقاش يعني في فراغ كبير ما بينها وما بين باقي العقدات يعني. باقي العقد باقي الربطة، ما علينا مش مهم. هحط بقى صباعي عليها. بصوا الربطة اهي شكلها عامل ازاي، شايفين اهي؟ هحط بقى صباعي عليها وهمسك كل طرف من دول وهشده لوحده عشان تضم على بعضها، لان هي ايه مكعبرة كده وشكلها مش حلو، فاحنا مش عايزين كده. تمام اهو. بصوا بقى لما اشد هوريكم اصلا هتبقى عاملة ازاي. يعني شوفوا انتوا افتكروا شكلها الاول كان عامل ازاي،
وشوفوا شكلها دلوقتي هيبقى عامل ازاي، هتبقى خطيرة رهيبة. بصوا بصوا بصوا، شايفين؟ لو تفتكروا الشكل الاول دلوقتي ما بقتش باينة اساسا. تعالوا نشد ونشوف هو اصلا هيقطع ولا مش هيقطع. بصوا اهو، اهو زي الفل اهو. بصوا ولا فكت ولا حاجة اهي. عايزين تتأكدوا شدوا تاني عادي خالص زي الفل. طيب هجيب بقى هقصها كده. طبعا انتوا عارفين لازم بنسيب حتة بعد الربطة، ما ينفعش نقصها لحد الاخر كده لانها هتتقطع بعد كده. فبنقص بنسيب حتة اهو اهي، شايفين؟ بنسيب حتة بس ايه طويلة كده شوية. وايه انا ماسكة فين اهو، متعودة على الخلفية السوداء. فبصوا اهي، لا طويلة قوي يا نهار ابيض. بس حتة كمان. شكلها وحش خالص. كده لطيفة جدا اهي. بصوا كده حجمها كويس قوي، يعني عشان بس احنا نضمن ان هي ايه ما تفكش بعد كده، بس مش اكتر يعني. بصوا القمر صراحة، يعني انا حبيتهم قوي زي ما قلت لكم، دول اكتر خواتم ورد انا حبيتهم. ما تنسوش بقى الاشتراكات والحاجات واللايكات والتعليقات، يعني اوعوا تنسوا اللايك والتعليق عشان بيرفع الفيديو فناس كتير هتشوف وتستفيد يعني وكده. يعني لو انتوا تفرحوا بالمحتوى بتاعي او بتحبوه يعني ساعدوني ان هو ينتشر اكتر. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون كان مفيد وخفيف وحلو عليكم. وسلام لحد ما اشوفكم في فيديو جديد.